السلام عليكم المتتبعين ديالي في كل مكان، كيف نتوما؟ مزيانين؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد الفيديو مختلف على جميع الفيديوهات. غنشارك معكم البنات واحد الوصفه اللي غتشكروني عليها. كيف ما كتعرفوا البنات، هاد البرد هذا وهاد هذا ما خلى حتى شي واحد، كلشي مريض كلشي مصهد. اذا كان عندكم البنات الم في الحلق، الم في الجسم ديالك كامل، ضيق في التنفس، ما عليك اختي غير بهاد الوصفه. ان شاء الله بغيتكم كاملين اخوتي كاملين توصلوا هذا الفيديو لاكبر عدد من اللايكات، اللي هو زر الاعجاب، وبارطاجيو البنات، بارطاجيو مع العائله مع الحباب مع كل شيء باش يوصل للناس مساكن اللي كيعانيوا من هذا المرض. في هذه الوصفه ان شاء الله غتشافيكم باذن الله ان شاء الله، كما شافتني انا في واحد المده قليله بفضل الله سبحانه وتعالى. هاد الوصفه اللي غترحموني عليها البنات، فخليكم معايا حتى الاخر الفيديو باش تشوفوا الوصفه وطريقه التطبيق، لانها جد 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 مهمه. هاد الطريقه البنات تبعوا الفيديو حتى للنهايه البنات. كيف ما قلت لكم البنات، هاد الوصفه راها خطيره خطيره بزاف البنات، والله العظيم الا هتحسوا بالفرق من اول استعمال. راها احسن من كثره الدوايات وكثره بزاف ديال التخربيق. هادشي راه طبيعي وزوين، زعما ما فيهاش شي حاجه اللي مضره او شي حاجه، راه فيها غير هذاك الشيء طبيعي. نتوما كتعرفوا المنافع ديال البصل، شحال المنفعه ديالها زوينه. فيها الزعتر عاود فيه المنفعه زوينه، العسل، زيت الزيتون، الثوم، يعني راه كل شيء داكشي طبيعي وعنده منفعه زوينه يعني للصحه ديالنا. يعني ما تخافوش من هذه الوصفه مره، راه غتجربوها راه غتبقاو مدمنين عليها. فيما غتجيكم السعله ولا تجيكم شي حاجه غتمشيو ليله تعدلوها. صراحه الله راه واحد الوصفه اللي زوينه. لهذا كنقول لكم البنات بارطاجيو هذا الفيديو، بارطاجيو مع العائله مع الصحاب مع كل شيء باش يوصل للناس مساكن اللي كيعانيوا من هاد السعله ومن هاد البرد ومن هاد الشيء كامل البنات. هاد الوصفه راها فعاله 100% ومجربه. كيف ما كتشوفوا البنات كناخذوا داك البصيله من بعد ما نقيتها وغسلتها، كنشبرها كنقطعها في ديك الكاس ديال هذا باش نطحنها، وزدت عليها ديك واحد الليمونه اللي نقيتها وحيدت لها حتى العظومه ديالها اللي لداخل باش ما يجيكمش ديك المشروب حار. كيف ما كتشوفوا قطعت ديك التويمه، ودابا غنزيد عليها البنات ديك هذا، غنزيد عليها الزويته، وغنزيد عليها عندي هنايا البنات 2 المعالق ديال زيت كبيره، زيت بلديه. وغنزيد عليها هنايا البنات معلقه كبيره ديال الزعتر. كيف ما كتشوفوا عاود الزعتر راه كيسخن الصدر ديالك، كيخليك يعني كيخوي ديك الصدر من البروده. هنايا البنات عندي معلقه ديال العسل حره البنات، كنأكد عليها خص العسل تكون حره. انا عندي هنايا هاد العسل ديال السدر، يعني العسل حره وزوينه، يعني خاصك ضروري يكون ديال العسل حره، ماشي العسل ديال اللي كتباع في سطيلات او لا هذا، لا، خاصك العسل تكون حره. وهنا البنات ما كتزيدوا لا ما كتضيفوا لا ما لا حتى شي حاجه، كطحنوا هاد المكونات هيدا، حيت راه ملي كتبغيو تشربوهم غتشربوهم بالماء، ضروري خصهم يتخلطوا في الماء عاد يتشربوا. لهذا ما كتزيدوا لهمش الماء، غير هذاك الليمون راه فيه الماء ديالو، البصل عاود كتطلق هذا ديالها، وكطحنوهم البنات، كطحنوا هاد المكونات مزيان. ودابا البنات من بعد ما طحنا ديك المكونات كاملين مزيان على هاد الشكل هذا كيف ما كتشوفوا، دابا غندوزو باش نصفيوها. حنا خصنا غير عندنا الغرض غير في الماء ديالو
باش ناخدو غير الماء ديالو. وهنا البنات ما تقولوا راها البصله حاره والنسمه د الثومه ولا شي حاجه، لا راه ما كتبقاش النسمه بزاف ديال الثومه ولا شي حاجه، حيتاش فيه هذيك المعلقه د العسل وما كيجيش هذاك المشروب حار بزاف. راه فيه ديك المعلقه ديال العسل كتبدل له ديك المذاق ديالو. ويتالا كان حار اولا شي حاجه البنات، راه الصحه ديالنا هي الاوليه. كتقول من الصبغ غير نتشافى، من الصبغ غير يعطيني شي نتيجه. وكنقول لكم البنات هاد المكونات هادو اللي عملنا والله العظيم اللي كيعطيو نتيجه زوينه. انتم شفتوا حيتاش فيها غير المكونات اللي كتساعد على هاد المكونات البنات كامله كتساعد على رفع المناعه. ما تخافوش كاع، المناعه ديالكم كترجع زوينه وكترفع المناعه. يعني هاد الوصفة راها خطيرة وزوينة، غير جربوها يا البنات وردوا عليا في لي كومونتير، غتشكروني عليها الصراحة. الله هادي شحال د الناس جربوها ولقاو وجاب ربي الشفاء من عنده. يعني وصفة زوينة، وكنتمنى يا البنات كنتمنى تبارطاجيو هاد الفيديو مع صحابكم مع العائلة ديالكم كاملين باش يوصل للناس اللي مسكينة مريضة وكتعاني من هاد الاعراض هادو. كيف ما شفتوا البنات كنصفيوها مزيان على هاد الشكل، كنخليوها حتى كتنشف مزيان، كناخدو ديك الماء مزيان. حنا عندنا الغرض بالماء ديالها باش غنبقاو نعملوه في مع الماء ونشربو. ولا كنتو كتشوفوا الفيديو ديالي اول مره ما تنساوش تخليو لختكم واحد لايك واشتركوا في القناه ديالي باش تنضموا للعائله ديالي الصغيره، وفعلوا زر الجرس باش توصلوا الفيديو اللي نزلته يوصلكم نتوما الاولين. وهذا هو الشكل النهائي يا البنات ديال الخليط ديالنا من بعد ما طحنا المكونات وصفيناها. دابا البنات غندوزو لطريقه الاستعمال. كناخدوها البنات واحد الكاس ديال الماء ديال العنبه دافي، كندفيوه وكنديروا فيه 2 المعالق كبار من هذا المكون هذا وكنخلطوه. واخر حاجه كنعملوها هي كتخشف المالطه ديالك عاد كتشرب ديك المكون. ما تولي تشرب عليه لا ما لا تبقى خارج داخل لا حتى شي حاجه، خصك ضروري اخر حاجه تشربوه هو هذا المكون هذا. وكونوا اكيدين لا تداومتوا على هاد الوصفه هذه راها غيجيب ربي الشفاء، راها زوينه وفعاله البنات. وهاد المكون هذا كديروه في شي قريعه وكديروه في الثلاجه كل ليل فيما كتجيو تنعسوا. كتعملوا 2 المعالق كبار في الكاس ديال الماء دافي ديال العنبه وكتشربوه وتنعسوا. كيف ما قلت لكم راه ربي حبيبي راه غيجيب الشفاء ان شاء الله. وهاد الوصفه راه غتشكروني عليها. وما تنساوش اخوتي تبارطاجيو الفيديو وتشتركوا في قناتي فضلا وليس امرا. شكرا لكم.